سلام حبوباتي، سلام ميراتي، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. صحة رمضانكم، ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا يا ربي. donc البنات، la vidéo تاع اليوم رايحة ن partager معكم طاولة الفطور اليوم الاول. على بالي البنات هاد la vidéo normalement نحطها لكم البارح ولا يعني ما عنديش كامل الوقت. على كل حال ماشي غير انا ما عنديش الوقت، يعني كامل ما عندناش، ربي يقدرنا هذا ما كان. Donc حبيبتي اللي ماهيش متابعتني في الانستغرام نقول لك حبيبتي دروك تروحي تابعيني هكذا باش يوصلك كامل جديد تاعي. وكما عبالكم يعني ما نكونش active كما هنا، يعني يتم toujours active، يعني هنا من داك نغيب يعني نطول عليكم، mais في الانستغرام toujours يعني نبان. donc حبوات كما كنتم تشوفوا هنا بديت بال macédoine. اول حاجة شوفوا البنات، هاد النهار دخلت على الوحدة هكذاك، imaginez ما كفانيش كامل الوقت، الاذان اذن وانا même pas مازال ما كملتش، يعني ما عرفت كيفاه ننظم روحي. mais هاد اليومين يعني خلصت شوية بكري. المهم ان شاء الله من بعد البنات ن partager معكم كيفاه راني ننظم الوقت تاعي. donc كما قلت لكم البنات، بالنسبة لل macédoine تاعي واش ندير فيها، ندير شوية خيار نقطعو شوية رقيق، طوماطيش bien sûr، زروديه نكون رابيتها، ال maïs، تاني واش الزيتون الاسود ولا تحبوا ديروه الاخضر، و bien sûr الروز كنت غليته مليح مليح مليح. انا نحبوا البنات هذا الروز اللي يجي شغل ماشي هذاك بسمتي، نحب هذا اللي ما فيهش même pas la marque تاعو. ومن بعد نخلط مليح. donc بالنسبة واش ندير لها الخل، انا نحب الخل يا البنات، نحب حاجة حامضه، ودرت تاني معاها الملح bien sûr، كامل نديرو هكذا، ودرت معاها زيت الزيتون. انا البنات ما نديرش هذيك ال vinaigrette parce que كما بالكم يعني الحوامل ما كان لاه ديروا هادوما les sauces، نقصوا منهم قد ما تقدروا. انا طبيبه قالت لي ما ديريش يعني المايونيز بزاف ولا هذه ال vinaigrette تاني ماشي مليحة على ال bébé، donc نقصوا منها. يعني كما زيت الزيتون حاجة مليحة وحاجه طبيعية. المهم ومن بعدها بقيت نخلط هنا البنات واش اسمها هذه ال macédoine، كنت درت قيس يومين. وبعدها هنا رجيت باش ندير la mayonnaise. la mayonnaise انا نطلعها البنات في الدار ما نشريهاش، جاتني بزاف بنينه. كنت درت لها يعني سنة تاع توم، ما كثرت بزاف، وشوية ملح bien sûr، هذا ما كان. donc هذه البنات تاع الدار ما تخدموش quantité كبيرة وتخبوها parce que هي تفسد، يعني ما فيهاش مادة حافظه، ماشي كيما هذيك تاع المشرى، يعني خدموا قيس يومين le maximum يومين. ودوكا البنات راح ن partager معاكم طبق تاني واش كنت درت له. bon درت يعني les boulettes بال viande hachée وبال poulet، ودرت معاهم الزيتون، تقدروا ديروا معاه الحمص ولا انا كنت درت الزيتون. donc هنا كما كنتم تشوفوا عندي شوية تاع دبشه، عندي شوية بصل، وعندي تاني شوية viande hachée وشوية poulet كنت رحيتو، هذا ما كان. وبالنسبة les épices عندي فلفل كحل، عندي ملح، وهذاك les épices اللي كنت شريته مخلط مع بيش واش فيه البنات، mais ماشي قاصح. المهم donc حنا البنات كما راكم تشوفوا، اول حاجة كنت جبت ال poulet تاعي، درت له شوية تاع الحشيش، درت له شوية تاع بصل تاني parce que درت غير كمية صغيرة، ديروا شوية شوية ما تكثروش. هنا البنات imaginez درت بزاف الملح، جات بزاف مالحة تاني. والبيض البنات هنا كنت رابيت فيهم سنينه تاع توم وقسمته بين ال viande hachée وال poulet، كما قلت لكم حبه برك كفاتني parce que الكمية قليله. ومن بعد درت هنايا زوج مغارف تاع la chapelure، هنا درت مغرفه الاولى ومن بعد درت مغرفه ال deuxième. البنات من بعد ان شاء الله كي تقلوهم ولا طيبوهم راح يتنفخوا لكم. ومن بعد هنا حبوباتي كنت درتهم بهذا الشكل، يعني كورتهم، ال poulet تاعي ولا ال viande hachée كيف كيف نفس واش درت ال poulet كنت درت تاني ال viande hachée. voilà تحبوا تاني ال viande hachée ديروا له الرز، انا ما كنتش درت يعني ما كسرتش راسي. bon هاد الكمية كانت خرجت لي 6 6، يعني ماشي بزاف كما قلت لكم. voilà وبالنسبة la sauce البنات واش كنت درت، انا كنت درت معاها زيتون، تحبوا نتوما ديروا الحمص ولا انا الحمص ما نحبوش بزاف كما قلت لكم. عندي هنايا بصل كنت رابيتها، عندي رند parce que الزيتون يحب الرند، و les épices تاعكم وشوية تاع طوماطيش. voilà ومن بعد رميت les boulettes تاعي باش يطيبوا مليح. donc البنات انا طيبتهم في la sauce، ومن بعد عاودت قليتهم في شوية زبدة باش يجيكم بنان. ومن بعد البنات هنا روحت البوراك تاعي. donc البوراك تاعي البنات واش ندير له، شوفوا la farce اللي نديرها تجيكم بزاف بنينه، صدقوني يا البنات غير بزاف بنينه. donc عندي هنايا كمية تاع البطاطا كنت غليتها مليح، تحبوا تفوروها كما تحبوا. المهم ومن بعد رحيتها. شوفوا البنات هي سخونة ورحوها، لازم ترحوها وهي سخونة، ما تخلوهاش حتى تبرد، parce que كي تبرد من بعد ما ترحاش كامل، تخلي لكم واحد هكذا les boulettes فيها. المهم هكذا باش ترحى كامل. Donc كما قلت لكم البنات، هاد الوصفة يعني اللي العائلة كبيرة تكون عندها ولا راح تخرج لكم كمية كبيرة. هنا البنات جبت الفرماج تاعي هذا تاع موندور، شوفوا البنات تشكروا فيه، هو صح مليح وبنين صراحة، mais شوية مالح، ما فهمتش علاه، est-ce que انا غير انا جاني مالح في فمي ولا كامل هكذا. المهم هنا كي تكونوا راح تخدموا به جبدوا كمية في الطبسي يعني وخدموا به، ماشي تخدموا بالبيدون هكذا باش ما يفسد لكمش، ولازم تكون المغرفه تاعكم نقية البنات باش ما يصوف لكمش وما يفسد لكمش. المهم كنت شريتو وقيله 86,000 ولا 85,000، فيه وقيله 2 كيلو ولا كيلو ونص، ما على باليش شحال. مليح هادو ما تخدموا به البوراك ولا، المهم اللي عندهم العائلة كبيرة هذا اللي يوالمكم. هاولكم كيفاه داير، كاين تاني الاخضر ولا، المهم انا شريت هذا الازرق. بالنسبة للبنات البوراك تاعي واش نديرلو، عندي هنايا مغرفه تاع الطوماطيش مصبره، عندي شوية تاع طوماطيش الحب و les épices كما قلت لكم اللي عندي، وشوية تاع معدنوس دوك نضيف لها، وتاني عندي بصل وعندي زيتون اخضر، تحبوا ديروا الاسود، انا مولفه ندير الاسود، اليوم درت الاخضر جاني شوية مالح. والثوم تاني، الثوم يا البنات يحبوا بزاف البوراك، ودرت الحشيش اكيد بطبيعة الحال. المهم سهلة بزاف وعلى بالك كل وحده وكيفاه البوراك تاع اللي ديرو. المهم ومن بعد خلطتهم مليح مليح مليح. شوفوا البنات تاني باش يجيكم بنين خلطوا بيديكم، يعني ماشي بالمغرف، ولازم تعجنوه مليح. هاد المكونات كامل دخلوهم في بعضهم. هنا كنت نحيت هاد الكمية ما فيهاش البيض، كنت ما حطيتش هنا البيض باش ندير بها البوراك العنابي voilà. Donc نحيت غير قيس زوج، هذا مكان زوج حبات درت فقط. ومن بعد ضفت لها البيض الاخرين زوج حبات هكذاك. هنا كنت جبت الديول تاعي تاع العائلة. شوفوا البنات هما ملاح صح، ما يهزوش الزيت بزاف، بصح شحال يلصقوا وشحال يتقطعوا شوية، mais عجبوني يعني ما يرفدوش الزيت كما قلت لكم. هنا كما حبوباتي البوراك انا كنت درت les cigares، درت العنابي، ودرت هذا اللي جاي carré ماشي عنابي، شغل carré ماشي عنابي. المهم كما قلت لكم البنات، كاين اللي درت لهم ال thon وال fromage، كاين اللي درت لهم ال viande hachée وال thon وال fromage، وكاين اللي درت لهم غير الفرماج. هذا ما كان. شوفوا البنات درت شوية مالح نهار هذا، كثرت له الفرماج بزاف، وهذا الفرماج كما قلت لكم مالح، يعني كي تكونوا تخدموا له ديروا حسابكم. ومن بعد طبقتهم عادي. تاني البنات هادوما الديول شوفوا ماشي مليحات تخدموا بهم وتخليهم بجهة، لازم غير تخدموا منا تقلوا منا parce que تخرج la farce تاعو. انا هذه حاجة اللي ما عجبتنيش فيها. على كل حال انا الديول تاع المشرى ما نحبهمش بزاف، نحب تاع الدار ولا هادوك اللي يبيعوا برا تاني، مثلا اللي يخدموا بالسميد ويبيعوا برا، هادوك تاني ما كانش، ما بيش وعلاه وقيله تالمو السميد قاطع ما كانش هاد الخطرة. المهم هذا هو البوراك العنابي البنات اللي كنت درت له. ومن بعد واش ديروا، تجيبوا شوية صحن يكون غامق، ومن بعد تضيفوا له حبه تاع بيض هكذا باش ما تبزع لكم شوية. شوفوا هكذا راح تساعدكم، انا هكذا الطريقة اللي ندير بها. ومن بعد directement تحطوه يتقلى البنات، ما تسناو ما والو، يعني لو كان تسناو تخليوه شوية ولا راح يخرج لكم البيض تاعكم. وهادو هما البوراكات اللي كنت درتهم voilà. وهادوك البنات راح نبارطاجي معاكم الطاولة تاعي كيفاه كنت خرجتها، كيفاه كنت ديكوريتها. انا البنات ما شاركتش معاكم الوصفة تاع الفريك والله غير نسيت، وهذاك المقطع بديت نصوره ومن بعد خرج لي. هادو هما البنات les boulettes اللي كنت درتهم، جاو بزاف شابين، وكنت لصقتهم بهذاك اللي يلصقوا بهم les hamburgers وكامل. وهذه هي الطاولة تاعنا. هنا كما قلت لكم كان الدلعني لا احنا مازلنا même pas ما كملتش ال macédoine تاني كيف كنت ديكوريتها. هذا هو البوراك تاعي. ان شاء الله حبوبات la vidéo تاع اليوم يكون عجبكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا. تهلاو في رواحكم وصحة فطوركم الى راكم تشوفوا فيه وقت الفطور، وصحة سحوركم الى راكم تشوفوا فيه في وقت السحور. تهلاو في رواحكم.